نعم زيت الزيتون والثوم والبصل الأحمر وهذه الأشياء هذه تطحن. يعني كنا تكلمنا عليها، كنظن وسكينجبير. نعم تكلمنا على البصل تطحن وتضاف إليها هذه الزنجبيل ولا بلاش، ويضاف إليها زيت الزيتون كذلك وتشرب. هذه تحد من السعال والكحة، هذه كنسميوها، وخصوص في فصل البرد، لأن الناس هذو اللي كيكحبوا في فصل البرد كيولي عندهم مشكل كبير، لأن هذوك هذه الرئة ملي كيوصلها هذيك يعني الهواء بارد كيكون عنده واحد المشكل داخل، لأن التمدد ديال الرئة هي هذيك الكحبة منين جايه، هذيك التمدد كيوقع بواحد السرعة، هذوك كيرجعوا كونتراكسيون وكتوقع هذيك هذا الكحة. هذا هو المشكل مزعجة. هذا السفرجل وخضار أخرى وفواكه أخرى، لأن ما يمكنش الإنسان يعيش على السفرجل وحده، هو خاصو يدخل في النظام الغذائي. السفرجل إذا دخل في النظام النباتي، إلى الناس بغاو يغسلوا الجسم ديالهم، خصوص دابا بفصل الصيف مشى وكانوا كالوا اللحوم وكالوا دسيم والعراس والسفر وما إلى ذلك، ما كانوش في ديورهم، كان واحد الستريس، يعني واحد الحالة النفسية شوية تعبة. والآن ممكن الناس يحبسوا دسيم حيواني، لحوم وأجبان وهذه، ثم ياخذوا شربة الخضر، خضر مطحونة حتى وتكون كاع طيبة، وياخذوا عصير فواكه مع الماء بحال السفرجل الآن. علاش؟ لأن كاين غير الرمان والسفرجل دابا، كاين الرمان والسفرجل. إلى الناس كثروا من هاد الاثنين، من الرمان والسفرجل في هذا لمدة أسبوع أسبوعين وثلاثة يستافدوا منه. من بعد غادي يدخل البرتقال في شهر أكتوبر إن شاء الله، كيدخل بالمغرب، هو البلد اللي فيه البرتقال دائما، ولكن كيدخل يعني نوع المندرين كيدخل في أكتوبر. من بعد غادي يبداو الناس ياكلوا الليمون والمسائل وعاد الأشياء اللي غادي تسخن، لأن غادي يكون فصل البرد، ولكن الآن يستافدوا الناس باش يغسلوا الجسم ديالهم من هذا العصير ديال السفرجل يشربوه، كيغسل الجسم. حتى العلاجات كيساعد، يعني الناس اللي كيتلقاو علاجات، بحال الناس اللي كيعملوا شيميوثيرابي، بحال الناس اللي كيعملوا هذه العلاجات الثقيله، ولا حتى الناس اللي عندهم ربو وكياخذوا كورتيكويدات ولا اشياء هكذا. هذا العصير ديال السفرجل هو كيدخل في الديتوكس، كيدخل في الكلينز وكيغسل الجسم جيد. ملي كيتغسل الجسم هذيك الادويه ولا هذيك العلاجات كتعطي المفعول ديالها يعني اكثر. فكيف يعقل ان بعض الاشخاص كيتابعوا علاجات ثقيله والاطباء كيشقاو في هذه العلاجات، كيتمحنوا الاطباء في هذه العلاجات، لا في العمليه ولا في الشيموثيرابي فعلا، وان الطبيب مكره في هذه الحالات، هو لا يحب هذه الاشياء، ولكن هذا علاج ما عندوش عليه فين، يعني لازم يمشي. فلا يعقل شخص يعمل شيموثيرابي هذه ويكون مازال ياكل اشياء سامه، هذه لا يعقل منطقيا. على الاقل باش العلاج ديالك يمشي، تطبخ في دارك، تطبخ في الطين وفي النحاس ولا في لينوكس، تطبخ بزيت الزيتون، تاخذ خضر، تاكل خضر طازجه، فواكه طازجه، وتاكل نظام نباتي، يكون عندك نظام نباتي، وتزيد عليه شويه سمك. لما لا؟ لان السمك توا فيه الاوميغا 3 كيقوي توا شويه، كيزيد في العلاج جيد، فيه كالسيوم. على الاقل الناس يحبسوا الاكل ديال الشوارع ويحبسوا المواد الصناعيه ملي يكون عندهم واحد العلاج ثقيل مثلا هذه. ولذلك كنشوفوا على زائد خص تكون واحد المعنويات والنفسيه عاليه. هذا الاخوان، نعم اكيد الاخوان الاطباء غادي يلاحظوا بعد واحد القضيه، ان الحالات اللي تعالجت مثلا بالشيمي ولا اللي الشيمي وعطات المفعول ديالها هي حالات كتجي من الباديه، ولا الحالات اللي كتاكل في ديورها، اللي العيالات اللي مثلا النساء اللي كيطبخوا في ديورهم، اللي كيطبخوا طبخ جيد، العلاج الكيماوي كيعطي نتيجه. الناس اللي كياكلوا مواد صناعيه واللي كياكلوا برا واللي الحاله النفسيه ديالهم مضطربه، اللي كيلاحظوا على ان الشيميوثيرابي هادشي اللي عطى الله، هادشي اللي كاين، ما عندهم ما يديروا، الاطباء ما عندهم ما يديروا، الشيميوثيرابي راه كاينه صافي، ما عندهم ما يدير. بعض المرات المناعه كتهبط، كتنخفض، كيدير الحصه الاولى والثانيه المناعه كتنخفض، الطبيب ما يقدرش يزيد. فالمريض هو اللي خصو يساعد الطبيب يزيد في العلاج. إلا بقات المناعة مرتفعة غادي الجسم يتحمل واحد الحصص مزيانة حتى تذوب هذيك مثلا هذاك الورم السرطاني ولا شيء. فهنا جميع الأشخاص اللي عندهم أي مرض اللي كيتابعوا علاجات ثقيلة، الشيميوثيرابي علاج ثقيل ماشي سهل، فخص هاد الناس هادو يلتزموا بواحد النظام طبيعي ونظام يكون نباتي أكثر ما يكون حيواني. لماذا؟ لأن الحيوان مع الأسف الشديد كاين فيه عامل الكوليسترول، ملي كيكون الكوليسترول الدسم المشبع ما كيخليش العلاج يمشي. حتى الاطفال ملي ياخذوا مثلا لونتيبيوتيك، هذا المضاد ديال الحلاقم ولا ديال شي، خص الام تطيب للدري في الدار وتطيب له اشياء جيده، طاجين ديال السمك ولا مثلا يعني البيض البلدي ولا خضر جيده، فواكه جيده، تطيب له في الولد في الدار وتعطيه مثلا شراب ديال الزعتر وتزيد له اشياء اخرى باش العلاج يمشي 100%. هنا ها النساء كيشوفوا على ان الاطفال ديالهم اللي كيمرضوا كياخذ الدواء
كيمشيو للحلاقه واحد اسبوع ولا شنو كيعاودوا يرجعوا. علاش؟ لان المناعه ديال الطفل منخفضه، خاص المناعه تكون مرتفعه باش هذاك العلاج يمشي في الاتجاه الصحيح. وهاد المنتوجات ديال الخريف كلها منتوجات سبحان الله تغسل الجسم. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى خلق أشياء الخريف قليلة، احنا نسموه الخريف. الخريف يعني لا شيء، يعني عندها واحد يعني لا شيء، ما فيه حتى حاجة، كل شيء أشجار تخرف. وفيه سبحان الله هو اللي كتدخل فيه هذه الأشياء، فيه بطاطا الحلوة، بطاطا القصبية، فيه البصل، فيه القرعة الحمراء، وفيه الصفرجل، وفيه الرمان. فعلا يعني من أقوى المكونات، هي قليلة ولكن قوية. والناس كيبغيو يبدلوا، علاش غيبدلوا؟ كل هذاك الشيء اللي كاين، ياكل البطاطا الحلوه كل نهار، شنو فيها؟ ياكل الصفرجل كل نهار حتى يخرج الصفرجل راه غادي تدخل خضره اخرى، لان الله سبحانه وتعالى خلقها في الفتره ديالها، في الوقت ديالها، خرجها في المنطقه ديالها باش الانسان اللي كيعيش في هذا المحيط يستافد منها يعني اكثر. دكتور، ذكرت السيده فاطمه من البيضاء، لان ما رجعناش للسؤال ديالها، تحدثت عن بذور الصفرجل. نعم. يعني ما فائدتها؟ لأن الناس كترميها أكيد. نعم كرموا مع الأسف الشديد. هو الله سبحانه وتعالى يقول: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. ليس هناك أي شيء مخلوق عبث، فالله سبحانه وتعالى دقق الأشياء وكل شيء عنده بمقدار. البذور ديال التفاح، والصفرجل والإجاص هي بذور نافعة اللي كنتحرجوا منه احنا في علم التغذية أن فيها المشكل ديال السيانيور، المكون ديال السيانات. وهذا السيانيور على شكل اثر، هو ليس مضر، هو كاين حتى في اللوز الحار، غير ما ياخذوش واحد الكميه كبيره، لان فيها لاميغدالين، فيها الفيتامين ب 17. وهذا المكون الاميغدالين حتى هو داخل في المكونات اللي كيساعدوا على تذويب، اللي كيذوب هذوك الورم السرطانيه، التورمات السرطانيه. الاميغدالين معروفه، هذه الفيتامين ب 17 اللي موجوده غير في البذور ديال الفواكه، لا توجد الا في بذور الفواكه، بما في ذلك بذور ديال المشماش، حتى اللوزه ديال المشماش. هاد البذور تكال الى جمعوها النساء يقدروا يجمعوا هاد البذور هذو يطحنوها وياكلوها، ولكن ما يتعداوش ملعقه صغيره في اليوم من هاد البذور هذه، ما ياكلوش منها. علاش؟ لان فيها المشكل ديال السيانيور. قناة نصائح وإرشادات مجانية. وليس خطير، وليس خطير. انا لا يعني ما علي، انا انصح بتناول هذه الاشياء هذه، الزريعه ديال التفاح، البذور ديال التفاح والبذور ديال الايجاص والبذور ديال الصفرجل والبذور ديال الفواكه. نعم تؤكل. هي مزعجه دكتور؟ ليست مزعجه، هي مره. واش مثلا يمضغوها ولا مثلا لا لا طحنوا مثلا بحال الناس كيطحنوا التفاح. ملي كنقول لهم يطحنوا التفاح ما يحيدوش الزريعه، لا كيحيدوا ديك، لا ما خصهمش يزولوا، يطحنوا كل شيء وعاد يصفيو، يطحنوا كل شيء ويصفيو باش لا بقات شي حاجه ما طحنتش يحيدوها بهذيك المصفات، يعني بهذا يديروا باسوار ولا حاجه هكا يصفيو باش يحيدوا هذيك الاشياء الكبيره. والهنديه ملي كتطحن تعطي فائده اكثر. لماذا؟ لان هذيك البذور ديالها كتطحن وكتعطي الزيوت الداخليه ديالها اللي كتصلح الامعاء، الخلايا ديال الامعاء. فالناس هذه السنه هذه لاحظوا على ان العصير ديال الهنديه كان هائل، وان انا جربته شخصيا صام رمضان، وان كان شيء هائل. فنتمناو من الناس يصدقونا انا ما غادي يزيدوا لي ولا ينقصوا لي، ولكن بغيتهم يصدقوني غير باش يستافدوا هما. لا انا جربته شخصيا، لان قلتي لي نبدلوا مع البرتقال. نحن نتكلم عن علم، نحن لا نقول سمعنا ولا قرأنا ولا نحن نتكلم عن علم، وهذا العلم علمنا علم البحث الميداني. نحن نبحث في الميدان، ونحن يعني نحلل المواد الغذائية ونعمل تحاليل ميكروبيولوجية وجرثومية وبيوكيمائية وكيماوية على الأغذية، وكل الأغذية الحمد لله أن يعني التحليل ديالها داز على يدينا، يعني لا في المختبرات الأجنبية ولا حتى هنا في المغرب. كاين الأشياء اللي حللناها هنا في المغرب بحال الماء ديال الزيتون تحلل في المغرب، والحمد لله أننا نتكلم بعلم. ولذلك غص يعني في الحديث مع هذيك السيدة اللي سألت من الدار البيضاء، اللي قالت بأن كيقولوا كاتبين على واحد المربى ولا كيقولوا ولا شي حاجة، هذيك أشياء لا هي أشياء تجارية. هذاك الصانع كيكتب أشياء باش يبيع المنتوج ديالو فقط، ولكن الناس ما يخلطوش علم التغذية مع الإشارات ومع ما يقال في وأنتم هنا طبعا دكتور تصحيح المفاهيم. علم التغذية يتناول الغذاء
المحيط اللي نبت فيه اللي تكون فيه هذاك الغذاء، طرق الانتاج، تقنيه الانتاج. هذا هو علم التغذيه، ماشي علم التغذيه هو الكوليسترول نمشي نقرا على الكوليسترول ونقول عندي علم التغذيه. تقنيات الانتاج وكذلك طبيعه الانتاج، التحليل الكيماوي للاغذيه والتحليل الجرثومي للاغذيه والتحليل الاشعاعي للتغذيه، ثم كذلك يعني تجانس التغذيه، ثم موسميه التغذيه. يعني هذيك الشيء اين نبت، والماء اللي تسقى به، والبيئه والمحيط اللي نبت فيه، والتربات، ثم الوقت اللي نبت فيه. لان الخيار اللي كيجنيوه في شهر، الخيار اللي كيجينا في شهر اكتوبر ماشي هو الخيار اللي كيجينا في شهر 4 و5. لان ليس يعني الخيار الله سبحانه وتعالى خلقه يخرج في فصل الربيع، ولذلك ملي كنتناولوا في فصل الربيع نستفيد منه 100%. اليابانيين قاموا بتحليل كيماوي ديال هذه الخضروات على مدار السنه، ولقاو بان هناك فرق شاسع بين الوقت اللي هذيك الخضره كيكون الوقت ديالها وما بين الخضار اللي خرجت على الوقت ديالها. فرق شاسع. وحتى في الحليب البريطانيين اجروا بحث على الحليب ولقاو بان الكاروتينويدات واليود واشياء مكونات اللي كتكون في الحليب هي تختلف. الحليب ديال الربيع ماشي هو الحليب الصيف، يعني تختلف تماما، يعني ولا الزبده ولا اشياء هكذا كثيره جدا. ولذلك ان الله سبحانه وتعالى يتكلم عن الضبط في الوقت والضبط في المكان، يعني الضبط في الزمان والمكان، وان هذا الله سبحانه وتعالى هو الذي خلق هذا الشيء، فخلقه في وقت مدقق معين. الا بغاو الناس يستافدوا منه خصهم ياخذوه في ذاك الوقت اللي كيخرج فيه. يعني لا احد تكلم عن فصليه ولا موسميه المواد الغذائيه قبل مني، لا احد. انا اول واحد تكلمت على فصليه المواد الغذائيه. الان كل شيء بدا كيتكلم على الموسميه. الحمد لله نحن لا نريد الا وجه الله جزاء. يعني الان كل شيء الحمد لله الناس ولاو كيتكلموا على الفصليه، وهذه الموسميه تكلمت عليها انا في 1992 وليس الان. ومع ذلك الناس هذه يعني كيف ما كان الحال، فكما قلت ان الغرب خلع العالم بالاعلام القوي ديالو، ولا ملي كيقول شي حاجه كنصدقوه 100%. وليس كل الاعلام الغربي صحيح، ليس كل الاعلام الغربي صحيح. اقولها مرتين. يعني لماذا؟ لانه ما عندهم واحد الاستراتيجيه في الانتاج واستراتيجيه ديال المنتوجات خصهم يدخلوها في العالم، فكيقووها اعلاميا وكينشروا علوم بحثها وكيديروا سيمينار يعني مقويين علينا في هذه ندوات وما داك الشيء باش يجعلوا بحال مثلا الاسباناخ. الاسباناخ خلاونا ناكلوا الاسباناخ يعني غير بطريقه الكرتونات السينمائيه. يعني في السينما كانوا كيديروا واحد الكرتون ديال بوبي كيشرب هذاك اللي كياكل هذا. نعم. فهذا هو المشكل اللي خلاو غير بطريقه بسيطه خلاونا يغيروا لنا الاستهلاك ديالنا. نفكروا بان الاسباناخ فيه واحد القوه. نعم. ولكن ملي كتقول الناس النساء دابا كيمشيو يشريو السبيناخ عاد بالهم راه ما عرفتش شنو شراو فعلا. وملي كتقول بان البطاطا الحلوه هي 5 أضعاف احسن من الاسباناخ، ماشي البطاطا الحلوه، الاوراق. نعم. زيت الزيتون والثوم والبصل الاحمر وهذه الاشياء هذه تطحن. يعني كنا تكلمنا عليها، كنظن وسكين كبير. تكلمنا على البصل تطحن وتضاف